السلام عليكم. احنا الآن بمدينة فليسنجن. مدينة فليسنجن هي آخر نقطة على بحر الشمال مع بلجيكا. طبعا الشخصية اللي هي واقفة ورايا هذا ميخيل دي راوتر. ولد بهذه المدينة، مدينة فليسنجن، 24 مارس 1607. ميخيل دي راوتر واحد من أعظم القادة الهولنديين، قائد عظيم جدا، أدميرال بحري، قاد أهم المعارك ضد الإنجليز والفرنسيين. أهم المعارك اللي قادها هي طريق ميدواي بالعربي. انتصاراته رهيبة، دخل بالعمق الإنجليزي، دمرهم تدمير قاتل، كان محبوب من قبل البحارة والضباط الهولنديين اللي هو كان يقودهم. سوى أسطول بحري وقاد المعارك ضد الإنجليز والفرنسيين. ميخيل دي راوتر يعتزون به الشعب الهولندي بشكل عظيم جدا، سووا عليه أفلام، مسلسلات، وأيضا حاضر بالتاريخ الهولندي. توفي سنة 1600 أو 29 أبريل 1676، لكن ترك إرث بحري عظيم، وانتم تعرفون أن الهولنديين معروفين بالبحر. ميخيل دي راوتر الآن تمثاله موجود بفليسنجن، وأيضا تقريبا آخر نقطة في هولندا. ونشوفكم بخير.